هاي والله دقه، تاخروا يا معود. امشي ابوي، هذا بالخط اكل راسنا، كل ساعة يدق horn، وهسه انا اخلي اختك تجيك. اخوي اصبر، هسه راح تجي اختي. اي يلا اخوي، صيح حق المتانيش، خل تجيب ساعه. شنو هاي الحركات؟ ايش تقصد بيها؟ شنو المصيبه؟ قل اخوي خل تجي، يلا. اي اخوي، هسه راح تجيك. اي والله اخوي، استعجل على السريع شوية. اقول لك ترى انت سايق واختي صاعده وياك بالخط، شنو هالحركات؟ حسسني عندك شيء وياها. اخوي انا رجال على باب الله، اروح اصيح اختك، ايش عنده وياها قابل غير اخذها؟ اي اخوي، هيجي خليتني اشك حتى بروحي. اي والله اخوي صيحة. فدوى الله تنحبين، هالخلقه المو عادية. هم رجعت هيك تسوي؟ شنو هالحركات هاي؟ يلا بابا، روح للدوام، دير بالك على نفسك، يلا. صعدي يا بعد قلبي، صعدي. فدوى الله تنحبين، هالخلقه المو عادية.